وبما أنني في هذا المقام وقد طلب مني الدكتور أن ألقي قصيدة وليس في شعري ما يمكن أن يلقى في هذا المقام، فأقرأ عليكم شيئا من القصائد اللطيفة. لله درك نائما في ظل دوح يا عمر. حضرتني هذه القصيدة في هذه المناسبة. لله درك نائما في ظل دوح يا عمر، لم تأخذ الدنيا بقلبك، لم يخالطك البطر، ولباسك الثوب المرقع والوسادة من حجر. يأتيك من كسرى رسول هده طول السفر، يسأل عن قصر الأمير ويبتغي ثم الخفر. لم يلق قصرا عامرا فيه الجواهر والدرر، لم يلق جندا للأمير ليدفعوا عنه الضرر، لكنه لما رآك بهذه الحال انبهر. هذا الذي قد دوخت أجناده أقوى البشر، هذا الذي دوى اسمه في كل أذن وانتشر. صغرت جلالة يزد جرد ونجم هذا قد ظهر. أين النجوم من التراب؟ ومن هنا أخذ العبر. ومضى يرجع صوته ما بين أجيال البشر. حقا عدلت لذا أمنت، فنمت لا تخشى الخطر. حياكم الله تعالى وبارك الله فيكم يا أهل العلم الشرعي. والعلم الشرعي هو كل علم ابتغي فيه وجه الله تعالى، سواء كان علم الطب أو الهندسة أو البيع أو التجارة. وهكذا كان جل علماء العربية حتى الذين انحدروا من هذه البلاد، من بلاد المشرق. أبو هلال العسكري كان الصاحب ابن عباد الذي يفد عليه مئات العلماء لينالوا من جزائه من بلاد العربية، من العرب كانوا يأتون إلى بلاطه. أبو هلال العسكري كان في عسكري مكرم في الأهواز، وكان هذا في شيراز قريب منه، ولكنه لم يفد إليه يوما، حتى اضطر الصاحب ابن عباد أن يذهب إلى قريته ليقابله. كان يشتغل نساجا، كان يبيع القماش، يبيع مثل هذه الحلى الجميلة. وهذه بالمناسبة الحلى هذه من الحلى المزركشة والرائعة، هي ربما تعبر عن الثقافة الإسلامية في عرف هذه البلاد. لكن من عادة المسلمين والمصلحين ومن عادة النبي الكريم والصحابة أنهم كانوا يلتزمون أعراف قومهم في اللباس. النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس ما تلبسه قريش، وهذا عرف الناس في اللباس. فإذا كنتم تلبسون هذا الشلوار والقميص فهذا لباس السنة، ليس لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبسه، بل لأن هذا لباس العرف، فما وافق عرف قومك فهو السنة. وهكذا كان الثعالبي كان يقيم في البلدة التي هي عاصمة الدولة الغزنوية، ولكنه لم يفد يوما على السلطان، وكان يتكسب من بيع جلود الثعالب. كان يخيط جلود الثعالب ويجلس الأطفال أمامه ويحفظهم، وعاش حياته هكذا حتى نال بإخلاصه هذه السمعة. الآن إذا أردنا أن نذكر النثر، عظماء النثر والبلاغة، لا نذكر إلا أبا هلال العسكري ونذكر الثعالبي ونذكر هؤلاء العظماء الذين نالوا بالدين والدنيا ما لم ننله نحن وما لم ينله الكثيرون بجدهم وجهدهم. بارك الله فيكم، وأنا لست من أهل الكلام والخطبة، وأشكركم على هذه الفرصة الطيبة، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم جميعا. السلام عليكم. فضيلة الشيخ الدكتور كان